مسا الخير، كي داير؟ مرحبا. كاين شي ما نقضيو؟ زيد دخل، مرحبا بك، زيد. ما عندي فين ندخل، خليني هنا. وشتك ما داخل ما خارج انا. الدريه بنتي هنا. هنا دريه وليد. راك عرفتيني على من كندوي. نجاة بنتي، الله يرحم والديك، لا عندك الدريه خرجي ليا بلا مشاكل، بلا ما نلحقوا للمخزن. وي تا انا داويه معاك بالصواب وبالاداب، وانت سير تغوت عليا في وجهي وفي باب داري. تا ما ياك ما قالوا لك انا سير نخون في الدريات. سير اسيدي الا بغيتي بنتك، راه الكوميساريات راه السبيطارات تسول عليها فيهم. تشتك دخلتي فيا طول وعرض. واش انا قلت لك شي كلمة ديال العيب؟ قلت لك شي كلمة خارجه على القانون؟ والله القسم لهذيك الدريه اللي عندك راه مصوبه عليك وحسن منك، حلت لي الباب مسكينه وتبسمت لي في وجهي. والسيد اللي قال لي بنتي هنا راه ما يكذبش عليا، وانا عاطيك يومين ديال اللاجل، والله ما جبتي لي الدريه على جرجرتك للمحاكم. وانا كنقول لك شوف، نقول لك لا لحقتي ودنك عضها، هكي ليه على بنتي. سير اسيدي تقضي حاجة لراسك، سير الله يعفو عنا وعليك، سير. واخا.